السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم من ضمن قناة كارتون ايموجي. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني جدا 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 بجد. النهارده فيديو جديد اول مرة اعمله عن بنتين برضو. المرة دي هقول لكم 30 قدرة عند فضائيين بنتين ما ظهروش غير مرة واحدة بس، وده خلانا نتساءل هل الكاتب نسى القدرات ديت ام هي اتحطت مجرد للموقف ده او للقتال ده بس، او ان هي كانت غلطة. بصراحة انا ملقتش تفسير واضح، بس انا هقول لكم النهارده 30 قدرة دول عند اكتر من فضائي. المهم قبل ما نبدأ متنساش تعمل لايك واشترك في القناة وتفعل جرس تنبيه الكل، وزر صفحات الفيسبوك والتيك توك والانستجرام، وتابعوا الفيديو. أبجريد قدر في مرة إن هو يتحكم في الكهرباء. طب إيه الجديد؟ الجديد إن نقطة ضعف أبجريد هي الكهرباء. صحيح هو بيتحكم في الأدوات الكهربائية زي المعدات وكده، لكن الكهرباء ذات نفسها هي نقطة ضعفه. في مرة قدر إن هو يطلق الكهرباء ويتحكم فيها. وعلى فكرة الشعاع اللي بيطلقه أبجريد هو مش كهرباء، هو شعاع ليزر، فده يختلف كتير عن الكهرباء. فبالتالي دي كانت من أحدى القدرات اللي ظهرت مرة واحدة بس في بنتين كلاسيك. ووتر هازارد ظهرت ليه مرة واحدة بس، إن هو قدر يسحب الرطوبة من الجو، وقدر يسحب الرطوبة كمان من درع كابتن نيمسيس، وبالتالي أدى إن كابتن نيمسيس الدرع بتاعه يصدي وما يقدرش إن هو يكمل القتال. طيب ايه الجديد؟ المفروض ان ووتر هازارد بيتحكم صحيح في الميه، لكن في الرطوبه ان هو يسحبها من الجو نوعا ما كانت مختلفه وما ظهرتش غير مره واحده بس انا اعتقد ان دي من ضمن قدراته برضه، بس زي ما قلت لكم ما ظهرتش غير مره واحده بس. هيد بلاست صحيح ان هيد بلاست بيتحكم في النار وشفنا تحكماته كتير، لكن في قدرتين عنده ما ظهروش غير مره واحده بس، وهي شuriكن النار اللي هو كان بيشكلها على شكل سلاح الشuriكن، وكرة نار كبيرة. ودول ما ظهرتش غير في بنتين كلاسيك وكانت لمرة واحدة بس. صحيح ان قدرة كروما ستون ان هو يقدر يتحكم في الضوء بتاعه وان هو يطلق الطاقة اللي هي الملونة اللي عنده، لكن في مرة كروما ستون قدر يطلع ضوء ابيض، ضوء زي ضوء المصباح بالظبط، وكان متحكم في شدته، وكان في بنتين الين فورس، وده ما ظهرش غير مرة واحدة بس. وكانت نوعا ما حاجة مختلفة عن كروما ستون لان هو ما بيقدرش يطلع اللون الابيض اللي مش مصاحب الالوان التانية زي الاحمر والاخضر اللي هي من ضمن قدراته. دايموند هيد قدر في مرتين يطلع قدرتين مختلفتين. اول قدرة اللي هي في قتاله ضد فيلجاكس بنتين الين فورس، قدر يطلع كريستالات عملاقة من تحت الارض. مش دي الفكرة ان هو قدر يتحكم في جاذبيتها وهي فوق، كأنه متحكم في الجاذبية بتاعتها، ودي مش من قدرات دايموند هيد بصراحة. صحيح هو بيقدر يتحكم في الكريستال، لكن بشكل ان هو يكونه يكون في الارض ويطلعه فوق، او ان هو يطلقه، لكن ان هو يكون متحكم في جاذبيته دي ما كانش من ضمن قدراته. بس زي ما قلت لكم ظهرت مرة في بنتين الين فورس. الحاجة التانية وظهرت برضه في بنتين الين فورس، وهو ان دايموند هيد قدر يمتص طاقة زي كروما ستون. ايوه قدر يمتص طاقة قبل كده وفضل مجمعها في ايده وقدر ان هو يطلقها، وساعتها ايده اتلونت باللون الاصفر، لون الطاقه اللي قدر يمتصها. طبعا ده مظهرش غير مره واحده بس، وتفسير للموضوع ده ان هو من نفس كوكب كروما ستون، وجايز يكون اخد جزء من الدي ان ايه بتاع كروما ستون لهذا الكوكب، عشان كده قدر ان هو يمتص الطاقه زي كروما ستون. لكن مفيش حاجه اكيده، ممكن تكون كانت خلطه من الاستديو، محدش يعرف، بس ظهرت مره واحده في بنتين الين فورس. جوست فريك لما كان متحكم في بنتين كلاسيك، قدر ان هو يتحكم في عصابة زنبوزو باستخدام ايده فقط. ازاي؟ قدر ان هو يحط ايده بس على راس احد الاعضاء العصابة، وبالتالي قدر ان هو يتحكم فيهم. ودي ما ظهرتش غير في مرة واحدة او لقطة واحدة في بنتين كلاسيك، يعني كمان مش مرة، اقل من مرة، وكانت لثواني. هل دي كانت من ضمن قدراته؟ برضه محدش يعرف، لان من ضمن قدرات جوست فريك المعروفة ان هو لما بيتحكم بشخص لازم بيدخل جواه، لكن من بره ده كان مختلف شوية. في قتال بنتين ضد فرقة ماكس في بنتين الين فورس أثناء كان تدريبه لفرقة ماكس، قدر ساعتها إن هو يتحول لبيكتشيل، لكن ساعتها بيكتشيل أطلق كمية ثلج كبيرة جدا. بس برضه مش دي المشكلة إن الثلج اللي كان طالع من أكثر من مكان، يعني كأنه ما كانش طالع من فمه بس، يعني كان ممكن يكون طالع من يده أو من جناحاته، أو معرفش. كان هو ما ظهرش يعني في اللقطة، يعني هو ظهر بس الثلج بعد ما طلع. لكن لو حللنا الموضوع هنكتشف ان التيمت بيجي تشيل بيقدر ان هو يطلق الثلج من ايده، فهل بيجي تشيل نفسه عنده نفس القدره؟ وزي ما قلت لكم هي ما ظهرتش بشكل صريح في الحلقه، لكن اللي ظهر الثلج وهو طالع ما كانش طالع من مكان واحد زي عاده بيجي تشيل، فديت كانت حاجه مختلفه شويه عن بيجي تشيل. لو هو طلع فعلا ان هو بيقدر يطلع الثلج من ايده، فدي كانت هتسيب له قوه كبيره جدا. بصراحه مش شايف اي سبب ان هم يمنعوها انها تظهر. اكسلريت في بنتين كلاسيك ظهر قدرتين لمرة واحدة بس. القدرة الأولى، وديت بصراحة أنا مش شايف أي سبب بيخليها ما تتكررش تاني، في الحلقة بتاعة البيسبول لما كان في أصدقاء بين بيلعبوا بيسبول ضد اللي هما الروبوتات، قدر ساعتها بين إن هو يتحول لإكسلريت. حلو. ساعتها بين قدر إن هو ياخد الكورة ويجري بسرعة عالية جدا جدا جدا، لدرجة إن إكسلريت ما ظهرش بشكل صريح.
طيب الفكرة ان اكسلريت لما بيجري بسرعة انت بتقدر ان انت تشوفه او بتحس بلونه الازرق اللي معدي من قدامك، لكن في الوقت ده من كتر سرعة اكسلريت ما قدرش ان هو تشوفه اصلا. انت كل اللي شفته التراب اللي طلع مكان قدميه فقط. الطريقة الوحيدة اللي شافوه بيها وهم اثناء التصوير ان جوين لما كانت بتصور المباراة قدرت ان هي تصورها وبطأت الكاميرا بنسبة كبيرة جدا جدا، وساعتها قدرت انها تشوف ان ده اكسلريت. بصراحة انا شايف ان هي مش هتبقى قدرة ظهرت، لا هي ظهرت لمرة واحدة بس اعتقد انها هتبقى من ضمن قدرات اكسلريت، لان ديت السرعة المهولة اللي عنده يعتبر من اسرع فضائيين بنتين ان ما كانش الاسرع. القدرة التانية واللي مش شايف اي سبب مقنع بصراحة ان هم يلغوها، وهي ان في احد الحلقات بين قدر ان هو يطول مخالب اكسلريت وقدر ان هو يقطع بيها حاجات صلبة وقوية. يعني هي مخالبه نوعا ما المفروض انها قوية، التحكم فيها ما ظهرش غير في بنتين كلاسيك بس والمرة واحدة بس، مش عارف ليه بصراحة، بس زي ما قلت لكم دي القدرات اللي ظهرت لمرة واحدة. لود ستار قدر في احدى الحركات ان هو يعمل مجال مغناطيسي حواليه يحمي نفسه، يعني اي حاجة تيجي عليه مش هتتأثر، كان عامل زي درع قوي جدا يحمي نفسه. وبصراحة انا شايف ان ديت ما تبقى ميزة قوية جدا لو كان استخدمها كتير. ليه؟ لان ساعتها من نقطة ضعف لود ستار زي ما انتوا عارفين ان لو حد حرك راسه من مكانه بيفقد كل قوته، فانت لو عملت درع من الطاقة حواليك مش هتخلي حد يلمسك وبالتالي هتحمي راسك. في نفس الوقت الدرع ده تقدر ان انت من خلاله انك تتحكم برضو بالحاجات البعيدة عنك وتتحكم في قوتك عادي جدا. طبعا ما ظهرتش غير مرة واحدة. طبعا كلنا عارفين ان ديتو في بنتين كلاسيك كان عشان بنتين يرجع لشكله الطبيعي كان لازم كل النسخ ترجع تاني للنسخة الأصلية، لكن في بنتين اومنيفيرس الموضوع ده ما كانش صحيح، الموضوع ده كان ملوش أي لازمة، كان ديتو بيقدر إن هو يرجع وفي أكتر من نسخة من ديتو بعيدة. بس أنا شايف إن بصراحة إن في بنتين كلاسيك كان أوقع لأن دي من أحدى نقاط ضعف ديتو، بس مظهرتش غير مرة أو مرتين كتير في بنتين اومنيفيرس، لكن أنا بالنسبة لي مازلت مقتنع ببنتين كلاسيك أكتر. كل من اتوميكس، الين اكس، وجوت روت، التلات فضائيين دول قدراتهم الكبيرة مظهرتش غير في حلقة واحدة بس، سواء جوت روت سواء الين اكس او اتوميكس. اتوميكس مظهرتش قوته غير في قتاله ضد البيدو، والين اكس مظهرتش قوته الكاملة غير في قتاله ضد حارس المجرات، وجوت روت مظهرتش قوته غير في حلقة واحدة بس في بنتين اومنيفيرس. باقي الحلقات كان ظاهرين بشكل ضعيف جدا من غير ما يستعملوا ولا قوة من قوتهم الكبيرة دي. وبصراحة أنا مش شايف سبب منطقي لده، لأن يعني دي قدراتهم، أو إن أنت اديتهم قوة كبيرة جدا وخفت على البرنامج إن أنت تختلف في مسارات القوة ومقدار القوة لكل فضائي، فأنت اضطريت إن أنت تضعف من قدراتهم. ده الحل المنطقي للقصة. والد فاين ظهر في بنتين كلاسيك في مرة واحدة بس، أثناء ما كان بيتجسس على الجد ماكس والفضائية اللي كانت بعتت الأومنتريكس للجد ماكس. قدر إن هو يدخل جوه شجرة ويختفي تماما بداخلها، مش ان هو متخفي وسط الاشجار، لا هو كان وسط الشجره فعلا، يعني جوه الفروع بتاعتها وما كانش ظاهر تماما. وزي ما قلت لكم ما ظهرتش غير في مشهد واحد بس. والقدره الثانيه برضو اللي ظهرت لوايلد فاين ان هو اثناء قتاله ضد بليدز وولفر او اللي هو فصيلة بليدز وولفر، يعني ان هو لما كان اخد بليدز وولفر لتحت الارض قدر ان هو تلك الاكتاف او زي ما نقول الفم اللي حوالين راسه ده كبير، قدر ان هو يقفل على راسه عشان يحميه من تحت الارض. بصراحة القدرة ديت عند معظم النباتات أكلة الحشرات، وظهرت عند والد فاين بس مظهرتش غير في مرة واحدة بس زي ما قلت لكم في بنتين كلاسيك. أعتقد إنها تبقى قدرة عنده لأن هي نوعا ما مش حاجة صعبة أوي إن هي تتعمل، بس هي مظهرتش غير في مرة واحدة. شوف سكواتش قدر يتحكم في مرة في الكهرباء. طب إيه الجديد؟ ما هي فعلا قدرته التحكم في الكهرباء، لأ قدر يتحكم فيها عن بعد ويحرك الأشياء من خلالها مثل التحريك الذهني. طبعا القدرة دي مختلفة شوية عن شوكو سكراتش إن نوعا ما هو بيتحكم في الكهرباء بس إن هو يطلقها وكمان القوى الجسدية، لكن هو يحرك الأشياء عن بعض باستخدام الكهرباء كانت حاجة مختلفة شوية، بس ظهرت في بنتين اومنيفيرس مرة واحدة بس. سوان فاير قدر في مرة إن هو يلقي مادة لزجة زي الطين كده على عين هيمانجسور، والمادة دي كانت شديدة اللزوجة لدرجة إن هيمانجسور مقدرش إن هو يشيلها، ودي ما ظهرتش غير في حلقة واحدة بس في بنتين إليان فورس. بس انا اعتقد ان هو يقدر ان هو يعملها كذا مره لان من ضمن قدراته ان هو بيتحكم في الحاجات اللي زي دي، واعتقد ان دي من ضمن خصائص النبات والحاجات اللي بتستخدم في الزراعه وكده. ايكو الوحيد اللي ظهر له اكتر من قوه لمره واحده بس. اول حاجه قدر في مره ينسخ نفسه لعدد لا نهائي، صحيح ان دي من نفس قدراته، لكن زي ما شرحت في شرح فضائيين بنتين الين فورس ان في وقت معين او مش وقت، طاقه معينه الايكو للنسخ بتاعه، يعني لو وصل للطاقه ديت وخلصها مش قادر ينسخ نفسه تاني، فان هو عملها
وكان مستمر في القتال، فدي كانت حاجة غريبة شوية. الحاجة التانية إن إيكو قدر إن هو يحيط نفسه بمجال من الموجات الصوتية بتاعته زي الدرع، مفيش حاجة تقدر إن هي تخترق الدرع ده، تمام؟ بالإضافة إن الدرع ده قدر من خلاله إن هو يطلق الموجات الصوتية على العدو، وده مظهرش غير في بنتن إليان فورس مرة واحدة بس. دي كانت قوية جدا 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 عند إيكو بصراحة، لو كانت اتنفذت أكتر من مرة كان هيبقى إيكو من أقوى الفضائيين. القدرة التالتة إن إيكو قدر إن هو يطلق الموجات الصوتية من خلال التليفون في الحلقة بتاعت لما أبوين بنتن عرفوا إن هو معاه ساعة الأومنتريكس وكده، فظهرت برضه في حلقة واحدة. وآخر قدرة إن هو قدر إن هو يتبع الأصوات من خلال الموجات الصوتية بتاعته زي أبو سن كده، إن هو يطلق الأصوات ويعرف الاتجاهات. برضه مظهرتش في بنتين إليان فورس مرة واحدة بس. رابط شارك في بنتين كلاسيك ظهر إن هو عندما بيأكل الأشياء زي ما انتم عارفين ان هو كان بيقفز من مسافات عاليه، بس القدره دي ما ظهرتش غير في حلقه واحده بس، اللي هو الحلقه الاولى اللي تحول بنتين لابت شارك. غير كده ما ظهرتش تاني، وبصراحه انا شايف ان هي كانت منطقيه لان هو المفروض يقفز من مسافات عاليه عشان ياكل حاجات كبيره. لكن في بنتين يونيفرس اتلغت الفكره دي تماما، وظهرت ان هي مش موجوده، ان هو مقدرش يقفز لمسافات عاليه خالص. هاي جاي في بنتين كلاسيك لما كان بيكبر عين واحده عشان يطلق منها ليزر قوي، كانت كل العين التانية بتختفي. ده في بنتين كلاسيك. لكن في بنتين اومنيفيرس القدرة دي اتلغت، كان عشان يكبر عين عادي العين التانية موجودة في مكانها ما فيهاش أي حاجة. طبعا زي ما انتم عارفين إن أي جاي مظهرش كتير في بنتين كلاسيك، والقدرة دي تقريبا مظهرتش غير مرتين بس في بنتين كلاسيك. يعني أنا شايف إن في بنتين اومنيفيرس كانت أوقع شوية، لأن هو الفضائي عنده عيون كتير، فعشان يفضل متحكم فيهم كلهم المفروض إن لما تكبر عين تسيب العين التانية في مكانها. يعني أنا عن نفسي شايف إن في بنتين اومنيفيرس كان منطقي أكتر. بس دول كانوا 15 قدرة عند بنتين ما ظهروش غير مرة واحدة بس. 15 التانيين هعمل فيديو تاني منفصل هكملهم، بس عشان الفيديو ده طويل قوي يعني عدى 13 دقيقة دلوقتي، فهكملهم فيديو تاني ان شاء الله. بس كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. متنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس تبعت تخلي الكل. صفحة الفيسبوك والتيك توك والانستجرام الرابط كلها في الديسكريبشن. وسلام.